دونك اليوم جيتكم بفيديو جديده. هاد لا فيديو راح نديرو فيها ان توتو ولا دي اي واي تاع ان كادر قديم. انا كان عندي هاد لو كادر قديم، ما نسحقوش ولا ما ساعدنيش في لا ديكوراسيون تاعو باش نقدر نعلقو في الدار. دونك جي ديسيدي نعاود نخدمو شويه. دونك الادوات اللي راح نستعملهم راح نوري لكم تو سويت، تبعوا معايا. دونك عندي اون بير دو غون، عندي لا بومب تاعي دو بانتور. انا اختاريت هاد لو دوري، دونك الذهبي. عندي لو رولو اديزيف تاعي، عندي هاد لي مول اغاتو، هادو ما نستعملوهم باش نديرو لو غاتو تاعنا، باش نديرو لا ديكوراسيون تاع لي غاتو تاعنا، كو سا سوا بلا بات ا سكر ولا بلا بات داموند. دونك بعجينه السكر ما فين نخدموا بهم، ولا كذلك بعجينه اللوز. دونك هادو راح نحتاجهم الاشكال المختلفه. راح نحتاج مقص، راح نحتاج السيليكون تاعي، غراء السيليكون، والمسدس لو بيستولي تاعي تاع السيليكون، اي بيان سور لو كادر تاعي اللي حبيت نخدمه. دونك انا هنا واش رايحه ندير البنات، رايحه نحكم هاد لو كادر تاعي. دونك انا بعد ما جبته ونقيته ايتو، نتوما فيكم باغ اكزومبل هاد لي ديسان تحكموا بلايسونس وتعاودوا تفاسيوهم، دونك تديو هاد الصفيحه هذه حتكون لكم نات. انا جي بريفيري دونك حبيت نخلي هاد لي ديسان باش من بعداتك يعطوني لو الريليف تاعي اللي حبيته. دونك نبدا اول شيء ندير لو غولو تاعي اديسيف، نديرو على لو كادر هذا. دونك الكادراج هذايا راح نغطيه باش من بعداتك كي نجي نصبغ بلا بومب تاعي ما يتخسروليش لي كادر. دونك نروح انا ندير لو غولو تاعي اديسيف ونرجع لكم. دونك البنات هنا مور ما درت لو غولو تاعي في الكادراج تاع لو طابلو تاعي هكذا كيما راكم تشوفوا. انا هنايا راني حطيت لو بيستولي ديالي، دونك شعلته وراني خليته يسخن شويه. دونك واش راح ندير انايا، دونك رايحه هاد لي تيج اللي رانا نشوفوهم تاع الاوراق هادو والاغصان اللي رانا نشوفها، راح نعاود نجوز عليهم باللاكول سيليكون تاعي. دونك ندير فوقهم، رايحه نجوز. دونك نستناها تسخن لي شويه، ومن بعداتك مباشره نبدا بالعمليه تاعي. نتوما طبعا فيكم انكم تخدموا جوست عشوائيا. دونك مام اذا كان عندكم هكذا الصفيحه هذه جايه فارغه او بطريقه اخرى، فيكم انكم تعملوها بالديكور اللي حبيتوه. دونك انايا هنايا كما راكم تشوفوا نبدا عشوائيا نتبع. هنا الغراء تاعي مازال ما سخنتليش مليح، ولكن نقدر نبدا عليها. نقدر نزيد نطلع كما راكم تشوفوا هنايا، نزيد نطلع لو ديسان تاعي هكذا. هنايا كذلك مانيش اوبليجي نتبع كلش. انا هنا اخترت اني نتبع هاد لي تيج فقط. دونك مانيش راح نعاود نتبع الاوراق ولا الورد اللي كاين، وفيا نزيد عشوائيا هكذا. دونك بغراء السيليكون نخدمهم un peu، نمشي يدي بطريقه هكا كما راكم تشوفوا.
دونك بدا ينشف لي، دونك بدا يحكم لي في الزجاجه تاع لو طابلو تاعي. دونك نكمل فيا ندير نقاط هنايا. هذا راه ماهوش يخرج لي لانه فوالا. نكمل لو تراساج تاعي، ندير نقاط، فيا ندير اللي نحب. بعدا كما تعرفوا البيستولي هذا سيليكون يخلي لي شويه خيوط هكذا خارجين، دونك بعد ما ينشف اللي رايحه نحيهم. دونك انا راني كملت كما حبيت. دونك هنا نستناه ينشف. واش راح ندير هنايا؟ رايحه نحكم هاد لي مول تاعي اللي عندي. دونك لو مول اللي عجبني مثلا انا عجبني هذا، راح ندير لو رومبليساج تاعي فيه. دونك في هذا لو مول راح نجيب البيستولي تاعي ورايحه نعمرو لداخل بالسيليكون. دونك هنايا انا هنا ما نقدرش خساره ما نقدرش نوري لكم كلش، ولكن دوك تفهموا في لي زيتاب. دونك راح نعمرو هنايا بالسيليكون باش يعطيني هاد لا فلوغ تاعي. دونك انا راح نعمرهم ثم نوري لكم الشكل. دونك هنا راني عمرت لا فلوغ اللي عندي هنايا الشكل هذا، راني عمرتها بسيليكون. دونك نخليها تنشف شويه، نحطها بجهه نخليها تنشف ونروح نزيد نعمر. باغ اكزومبل عجبتني تانيك هذه، دونك نزيد نعمرها كذلك هنا. دونك هنا يلعبوا لي، لو كان ما جاوش يلعبوا لي كانت تسهل عليا الطريقه باش نوري لكم، ولكن نورمالمون الطريقه واضحه. دونك هنا ونبدا نعمر لداخل حتى يتعمر لي ونسقمو بيان لداخل باش لاكول تاعي من بعد كي تخرج لي فريمون كيما لو مول، ماهيش راح تخرج لي فايته. دونك انا نكمل نعمر شحال نسحق ولا شحال حبيت باش يجوني شابين في لو طابلو تاعي، نعاود نرجع لكم. دونك انا هنا جوست كملت الغومبليساج تاعي كما راكم تلاحظوا. رايحه نخليهم ينشفوا شويه ونحيهم باش نقدر نلصقهم. دونك كما راكم تشوفوا محكموا لي مليح. دونك الورده تاعي حكمت لي مليح كما راكم تشوفوا. دونك نفضل هذه حكمت تري بيان. دونك انا نفضل نستعمل يدي في زوج باش نحيهم. دونك عوده مجددا البنات. دونك بعد ما نحيت من لي مول تاعي لي فلوغ تاعي، هاني تحصلت على هذا الشكل. تحصلت كذلك على شكل اخر، هاوليك هذا اللي كنا خدمنا به هذا، لكن فقط هاوليك تاني كان دوزيام. انا كنت درت منهم دي موديل، هذا كان تاع هذا. دونك الملاحظه اللي كنت حابه نعطيها لكم فقط، اذا كان في لو ديمولاج تاعكم حصلتوا دونك مثلا في لو مول حكم لكم باغ اكزومبل لو مول حكم لكم سيليكون تاعكم، فيكم انكم ديروا اون كاسرول. دونك قدر ديروا فيه ماء سخون وترموا هذاك تحطوا فيه هذاك لو مول تاعكم، راح يسهل عليكم عمليه لو ديمولاج تاع لا فلوغ تاعكم باش تنحوها. كذلك اذا كنتم مزروبين فيكم انكم ديروا قدر من ماء بارد تحطوه بالخف وتجبدوه
كيف راح يسهل عليكم لو ديمولاج تاع لا فلور تاعكم. دونك انا بعد ما درت لي فلور تاعي واش راح ندير؟ راح نحكم لا فلور اللي عندي، مثلا ندير لها شويه سيليكون نلصقها وين حبيت في لو كادر تاعي. انا راح نديرهم معكم هكذا بهذه الطريقه. مثلا بغيت نديرها هنا، نزيد نجيب اخرى. انا نفضل الكبار نديرهم من الفوق والصغار لتحت هكذا. ومن بعد نزيد نسقم لاشتهم معوجين، لاشتهم شويه ماشي حاكمين مليح، نزيد كيما هنايا هكذا. هذه تاني هاني نشوف لي تيش تاعها شويه هنايا ديباسين، نحكمها باللاكول تاعي. انا فقط نتوما اللي قدرتوا تخدموا بلي غون احسن. انا ما باليش عندي مشكل مع لي غون، ما نقدرش نخدم معاهم، امبوسيبل نخدم بيهم. دونك نحكم هاد لا فلور تاعي الصغيره كيف سي نديرها هنا بطريقه عشوائيه فقط. فوالا لا ديرنيير صغيره تانيك شويه رايحه نحطها، ما عجبتنيش هنا، جو بريفير نديكالي هذه قبل ما تحكم لي. فوالا نقدر نطيروهم كاريمون. ها نعاود نديرها من التحت. انا نظن انا هتجيني احسن. نزيد نحكمها مليح باش ما تهربليش، وملي كنت حنديرها لتماك نعاود نطلعها من الفوق. شتو البنات سي اسي سامبل. فوالا هكذا على بالي تبان لكم خلوطه شويه نشوفوا غير في اللايكول. انا يا دوكا واش راح ندير؟ حنحي هاد الخيوط اللي انا نشوفوهم هنا، راح نحيهم، ثم نروحوا لعمليه الصباغه. نروحوا نصبغوا بلا بوم تاعي. انا هنا كنت اختاريت لو دوري، ستان دوري سيتو ديجا، دونك ستان دوري فقط. هنا نقول